السلام عليكم بنات، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. نلقاكم la vidéo ديالي وانتم في كامل الصحة والعافية يا رب. ويوم جديد وفيديو جديد. البنات جيتكم بواحد البريوش الشهده ولا خليه النحل كما بغيتو تسميوها. المهم من اروع ما يكون ومن الذ ما يكون. البنات غنحتاجو البنات لهاد البريوش بعدا واحد الحاجة. غناخذ جوج معالق ديال المركز، راه عندي البنات غير ما رميتولكمش في القناة. مركز ديال الليمون ولا ديال الحامض اللي كان عندك، خدي منه جوج معالق كبار. وعندي هنايا واحد كاس الا ربع ديال الزيت، وعندي كاس كبير ديال الحليب. المهم الحليب تقريبا نص لتر. وعندي هنا الشوكولات، ان شاء الله غادي نعمرها بالشوكولات. وعندي هنايا معلقه ديال الخميره الفورية. والتزيين عندي هنايا جلجلان وخميره ديال الكاطو وخميره خلاص vanille وجوج د البيضات وقبيصه د الملحة. البنات غادي نفعلوا الخميره ديالنا، نديروها مع شوية الحليب ونخليوها تفعل لينا. بسم الله. صدقوني البنات هاد البريوش كيجي واعر ولذيذ، شي حاجة يعني top. نخليها هنايا تفعل البنات. وال moule البنات يكون مدهون، ال moule ها نتوما ملبساه بالزبيده والطحين بحال ال moule ديال الكيك. وان شاء الله غادي كلشي غادي نديرو قدامكم. راه كيجي هاد البريوش واعر وهناوي في الحطه ديالو. هانتوما البنات. وبالنسبة للطحين راه عندي هنايا 500 غرام بالحساب، معبوره ناضيه مغربله. دابا البنات بدوك البيضات راه غندير بيضة كاملة. هانتوما بعد ما تفعلت ليا الخماره غادي ندير بيضة كاملة، وبيضه غناخذ منها غير البيض ديالها، والصفر غنخليه للدهن ان شاء الله. نتوما البنات كيجي غزال هاد البريوش وشي حاجة واعرة. نتوما البنات غناخذ غير الصفر باش ندهن به ان شاء الله. نتوما غنضيف البنات قبيصه الملحة صافي، وغادي نخلط هادشي مزيان تدريجيا. ناخذ الزيت ديالي على طريقه الكيك. هذا كيجي غزال تبارك الله، كيجي مهوي مفشفش، شي حاجة زوينة بزاف. كنبخل عليكم حتى حاجة خواتاتي، نتمنى ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم. شكرا بزاف على المشاركة ديالكم كاملين البنات، وعلى المشاهدة ديالكم واللي كتبعوني. شكرا بزاف بزاف، وان شاء الله بكم ان شاء الله غادي نزيد ان شاء الله يا ربي لا يحشمني. انتم البنات راه عندي داك المركز انا كنخليه بالقشور ديالو باش كيعطي واحد المذاق ما نقول لكمش كي داير واعر. وبالنسبة للسكر راه اكتفيت بهذا المركز حيت حلو، داكشي علاش ما درت السنيده. البنات ندير دابا ال vanille ديالي. صافي البنات دابا غادي نضيف داك 500 غرام كاملة وغادي نجمع بالحليب. المهم راه داك نص يطرو ما كنستعملوهش كامل، المهم على حد العجينة تجي هي هذيك. دابا غنستعن بالايد ديالي. بسم الله. نتوما البنات وغنضيف ديك الخماره اللي وريتها لكم. المهم راه كنستعمل غير كاس ديال الحليب كبير بركة، يعني نص يطرو ماشي كامل، تكون العجينة شوية خفيفة ماشي ثقيلة. نتوما البنات نزيد شوية الحليب. صافي البنات انا غنجمع العجينة وهانتوما معايا. هانتوما البنات راه ضفت ديك الشاصيه حيت ما درتهاش في الطحين الناشف. صافي ودابا غادي نجمع العجينة مزيان ونديرها واحد شوية ونخليها تخمر. وهانتوما معايا المراحل كاملين قدامكم ان شاء الله البنات. بعد ما العجينة ديالي هانتوما جمعتها، شوفوا هانتوما ماشي قاصحة راه رطيطبه. دابا راه غادي نغطيها بالسلوفان ونخليها تضاعف الحجم ديالها وانا معاكم. بعد ما خمرت ليا ال brioche ديالي ولا الشهده، هانتوما نهويها تبارك الله راه تضاعف الحجم ديالها. دابا غادي نقطعها كويرات صغيورين، غير صغيورين بحال المشيميشه، غير صغيورين، وغادي نحطهم هنايا. لما نقطعهم كاملين عاد نعمرهم معاكم. نتوما ما انا غنقطعهم وغادي نعمرها معاكم ونتلاقاو. هانتوما البنات بعد ما كورتهم كويرات صغارين، دابا عندي الشكلاط هنايا، هانتوما كنسرحها من هنايا من الوسط، وكنهز morceau الشوكولا وكنسد عليهم هكا، غنمشي معاه كامل هكا تنساليه. نعاود معكم وحده اخرى ونجي هنا. هانتوما وحده وحده حدا وحده، نبقاو غاديين معاهم حتى كنساليوهم. نتوما نعاود معكم واحدة اخرى. هانتوما تبارك الله العجينة راها مرخيه مرخوفه زوينة بزاف. المهم البنات راه نص يترو د الحليب راه يعجن لكم كيلو ديال الطحين. انا عجنت غير 500 غرام، يعني استعملت غير كاس واحد، راه فيه جوج كيسان. وهانتوما معايا دابا نخليوه يخمر. منين يخمر غادي ندهنوه ان شاء الله، يعني يرتاح شوية. هي راه خامره وغادي نخليوها عاوتاني ترتاح من درناها فيها الشكلاط. هذه هي الشهده ديالي بعد ما خمرات ليا. دابا راه غادي هاد الصفر ديال البيض انا درت له قطيره ديال الحليب، قطيره ديال الخل، وغادي ندير هاد الاضافة البنات ديال واحد ال vanille، غادي ندهن به وغادي نزينو بالجلجلان. باش ما بغيتو تزينو زينو، ولا بغيتو تدهنوها وتخليوها وديروا واحد الخطوط الشوكولا ديروا حتى هكاك مزيان. من غادي ندهنها قدامكم وغادي ندير لها نزينها انا بالجلجلان ان شاء الله. وهانتوما معايا خواتاتي. المهم ما كنبخل عليكم حتى بشي حاجة. شوفوا البنات حيت راها خامره حاولوا ما تبركوش باش ما ترجع لكمش. في هذه الاثناء راه عندي الفران ديالي كيسخن هانتوما وصافي. ونتلاقاو في الشكل النهائي البنات، غنوريهم. هانتوما البنات غادي نزينهم انايا بالزنجلان. نتوما باش ما بغيتو تزينوه زينوه. المهم البنات فاش تكونوا كدهنوها حاولوا عليها حيت تبارك الله مفشفشه وخامره مزيان. والمهم نتلاقاو البنات في الشكل النهائي. دابا راه غنحشيها في الفران، النار مهيله، الفران سخون والنار تكون مهيله بحال الكيك. المهم هانتوما معايا البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال الشهده ديالنا. هانتوما البنات تبارك الله ما شاء الله. نتمنىكم البنات تجربوها وتردوا عليا الخبر. وبالنسبة للبنات اللي كيشوفوا القناة ديالي لاول مرة، كنتمنىكم البنات تجربوا الوصفات اللي كنعطيهم لكم من القلب، التجربة ديالي والشخصية ديالي، وكنتمنىكم تساندوني في القناة ديالي. وراه غادي نقطع قدامكم واحد ال morceau باش تشوفوا. تبارك الله ما شاء الله. شوفوا البنات، شوفوا الخفة ديالها غزاله ما شاء الله. وفي الوسط خلاص راه كاين الشوكولا. هانتوما البنات شوفوا ما شاء الله. ايوا وكنتمنىكم تساندوني ونكون خفيفة ظريفة على القلب ديالكم، وما تبخلوش على اختكم حفيظة. وهذا الشيء اللي نقول لكم، نهاركم مبروك.